بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لا 5 بارتي تاع المكتبة الطبية المثالية. هذا الاول كتاب جيد انفيرمي دي زيكزامان د لابوغاتوار. هذا كتاب شباب بزاف تري انتريسون، تحققوا دائما في لا براتيك كورونت. فيه كما تشوفوا لي زانديكاسيون في كاع لي زيكزامان دو لابوغاتوار كلاسي الفابيتيكمون. فيه انديكاسيون دو ليكزامان كما نشوفوا، برينسيپ دو بريليفمون، فالور يوزوال، انتربريتاسيون. هذا راح ينفعكم بزاف، كما باغ اكزومبل بيكربونات راكم تشوفوا بيلارزيوز سي ار بي باغ اكزومبل. الحاجه الاولى فيه مليحه هي انه يعطيك اون بتيت انتروداكسيون، يفهمك لو تيست شهوه كومز باغ اكزومبل، يفهمك لو تيست شهوه كما تشوفوا. هذه مليحه دي فوا كيما لا فيتيس دو سيديمونطاسيون. كاين اللي ما يكونش فاهم باغ اكزومبل باللي لي غلوبول روج عندهم ان ايفي، كي تكون عندك انيمي راح لا فيتيس دو سيديمونطاسيون تاكسيليري. دونك كما يكونش فاهم لو برينسيپ ممكن يوقع في غلطه، يحسب كاينه اون انفلاماسيون، هي ما كايناش، كاين جوست اون انيمي. و ميم سون كوز انفلاماتوار قادر تكون لا فيتيس دو سيديمونطاسيون اكسيليري. دونك هذه تفيدك بزاف، هاد لا بيت انتروداكسيون شابه بزاف. ومن بعد لي زانديكاسيون ثاني باش تستف روحك كيما نقولوا هاد ليكزامان وينتا، هاد ليكزامان وينتا نسحقوه، زانديكاسيون تاعه. لو بريليفمون ثاني دي فوا تسحق تكون عندك اون بتيت ايدي على لو بريليفمون، باسكو دي فوا لي زانفيرمي ولا يغلطوا. كيما انا خطره شفت في ستاج اون انفيرميير واحد مالادي دو كرون، وكان كانوا يديروا له كان يدير في دي كريز دو تيتاني ولا دي كريز كونفولسيف بلوتو. ايا والانفيرميير قلعت له من لافان اللي فيها لا بيرفيوزيون، اللي كانوا يديروها منها لا بيرفيوزيون باسكو ما قبلش لافان في لوتر برا. دونك خرجت له ايبر ناتريمي. هذه ايبر ناتريمي سور باسكو لانفيرميير ما دارتش لي كونديسيون دو بريليفمون ريكوموندي. سي بون. دونك كي تكون تعرف هذه دي فوا ما توقعش في واحد الغلطات، وقادر تسلك حياه تاع مريض ولا زوج ولا 10، باسكو غادي تخدم 30 عام سيرمون راح توقع في لي كونديسيون دو بريليفمون ماهمش نيشان. صحيح. لي فالور يوزوال بيان سور هادي باينه، و الانتربريتاسيون هادي تفيدك بزاف دونك ميدسان. بون ما دايرين كيد انفيرميير بصح سمحوا لي هذا تري انتريسون بور لو ميدسان، شباب بزاف، وراح يفيدكم بزاف كما قلت لكم. ديروا في لي بورطابل تاعكم راح تحققوه دائما. دير مام كانت تنجم دير كيما نقولوا كي الورد، عندك 370 باج، كل يوم 2 باج، كل يوم ان اكزامان ولا شاك سيمين ان اكزامان. عندك 4 باغ اكزومبل تاع لي زيكزامان، ولا تكون مكمل كاع لي زيكزامان، تكون عارف لي زانديكاسيون تاعهم. مام في لافان يعطيك واحد لي زاني شابين، لي فالور نورمال كيما تشوفوا تاع لو سون كلشي نورمالمون. كاين واحد تاع لي بيلون. مهم كيما تشوفوا هاد الكتاب انديسبونسابل بور لو ميدسان. ها هما لي بيلون بروتوكول، بيلون دون انيمي، بيلون بيولوجيك دان ديابيت. هذا يفيدكم بزاف ان شاء الله. الكتاب الزاوج ميدي ميمو شباب بزاف. هذا ثاني تاع لي مويان اكسبرسيون نيموتكنيك. كي دير تحفظ باغ اكزومبل ليكزومبل تي باغ اكزومبل تاع لي دولير توراسيك بيي، لي دولير توراسيك رابعه اللي تخمم فيهم الوالا: بيي، بي بيريكارديت، اي انفاركتوس، او امبولي، دي ديسيكسيون اورتيك. دونك هادو كاع كاينين بار سبيسياليتي. شاوك يمونك بلو كاين بزاف لي باج ناقصين، واحد 20 باج ولا 50 باج ولا مش شحال اكزاكتومون، مي ناقصين، تلقوا دي باج ناقصين من هذا البي دي اف هذا. مهم وسينون دخلوا للسيت ميدي ميمو، تلقوا دي ميزاجور، وكما تشوفوا سيمبتوم دو لوكلوزيون انتستينال، تلقوا دي كومونتير افيك دي رومارك شابين بزاف. هذا كتاب ثاني يفيدكم بزاف، وانا ننصح الناس اللي كيما لي زيكستير ننصحهم باش يقروه، يامبريموه مع اي اف اس سي سي بوسيبل. يامبريم شاك سبيسياليتي مع الاي اف اس سي تاعها ويريفيزي بهم. شاك سبيسياليتي يريفيزي لها الاخرين تاعها وحدهم، باغ اكزومبل غير 10 باج ولا 6 باج ولا شاك سبيسياليتي. لا روز دي بلونت ميديسينال. بون هذا ماشي لا روز غير دارت له لا تراديكسيون، هو تاع ديكا دولينكيندلسلي تاع امريكا تاع لونجلتير، هما اللي كدارينه. وراح تلقوني دارها لكم هذه ايديسيون 2001، غادي تلقوني داير لكم ليديسيون انجليز معاها في شرار 2016، ايديسيون 2016 جديده اون انجلي. هذا كتاب شباب بزاف في الهوميوباتي، في لي بلونت ميديسينال. تلقوا كاع لي بلونت هنايا، تسيج دي فوا تبغي دير ريشيرش، تبغي دير ميم يعطيك دي روسيت على فان سمحوا لي يعطيك دي روسيت على فان كيما راكم تشوفوها. يعطيك نباتات يحكي لك عليهم، حاجه شابه بزاف هذا الكتاب. سيتو لا ليديسيون جديده انجليز. هنا يعطيك لي سيرو كديرهم، لي فان، لي ويل ميديسينال. ها يوريك كاع كي دير لا روسيت تاع الزيت الطبي كلشي.
تلقوا هنايا تاني تلقوا صوالح يفيدوا مام دي باثولوجي، يعطيك النوفو ني اي انفون غروسيس كيما تشوفوا، حاجه مليحه بزاف. نوتريسيون كلينيك اي براتيك، هذه ايديسيون جديده 2014 دوزيام ايديسيون. هذا شباب بزاف. لا نوتريسيون كاين كتب خير من هذا بلو ديتاي، بصح هذا الحاجه الشابه فيه هي انه مخدوم بور لي ميدسان. صحيح فيه دي شابيتر، دي شابيتر النوتريسيون اليمونطاسيون دو نوريسون دو جون انفون باغ اكزومبل، هادو ملاح. موديل اليمونتير، les besoins quotidiens par exemple, promotion de la santé, prévention des maladies. في تاني شابه فيه يعطيك par exemple les troubles psychiatriques de la nutrition، كلشي syndrome métabolique كيما تشوفوا، obésité. ويبدا يدخل لك من بعد في سبيسياليتي، قال par exemple infection et alimentation، يحكي لك واحد 4 ولا 5 باج يحكي لك الانفيكسيون الى hyperglycémie et goutte 300 باج، يعني ماش حاجه pour la nutrition clinique. هذا ثاني اللي لازم نقرو، لازم نتعلموا باش نوروا لي مرات تاعنا، باش نعلموهم الحاجه راه تتطور ماش غير قاعده كيما هي. دونك لازم نتعلموا مليح هاد الصوالح كيما تشوفوا نيوتريسيون انفيكسيون، نيوتريسيون انفيكسيون با فياج، نيوتريسيون اي كونسير، نيوتريسيون اي اباري اوستيو ارتيكولار، كلشي راح تلقوه هنا ان شاء الله. سي بون. الموسوعه الطبيه الفقهيه، هذه في الفقه تاع الطب، موسوعه شابه بزاف فيها 1000 باج. شوفوا كلشي يحكي لك كاع الامور المتعلقه بالطب والفقه، استحاضه كما تشوفوا يحكي لك ما ماشي غير فقهيه ولكنها كذلك ثقافيه، يعني فيها ثقافه، فيها علم شباب تعلم منها شويه باللونجليه بالعربيه مع بعض، يعني حاجه شابه كما تشوفوها. ميديكال كونسلتيشن، الاستشاره الطبيه يحكي لك عليها، يحكي لك الامور تاعها. وداير حتى قلت لكم ثقافيه، مشروعات الاستشاره بصفه عامه، ماشي غير الاستشاره في الطب. صحيح حديث يعني يجيب لك هذه المصادر كلشي، يعني موسوعه ما شاء الله، موسوعه لازم تقروها. دي فوا تسحق احكام، تعلم احكام الجبيره مثلا، واحد يكون مجبر تتعلم احكام باش تولي خاطر تجي تصادف المرضى تاعك يتصادفوا هذه المشاكل، لازم تقول لهم عليها، راك فاهمني؟ كما تشوفوا كلشي، يعني البصر، الجلد، كلشي تقرير طبي، الموت، الحجاب، الحجامه، الحج، كلشي. الحجر هذه بور المرض تاع بسيكاتري. فيرست ايد مانيول، هذه الديكا اللي قلت لكم عليها، توني كينسلي، هذه ميزون مشهوره بزاف في انجلترا. وهذا الكتاب انا عجبني بزاف في السيكوريزم شباب بزاف. وننصح تاني لي زيكسترن كي تكملوا شاك موديول قروا لا بارتي تاعه باغ اكزومبل. بون كاين وحدين راح تلقوه في البدايه دي انتروداكسيون منا، ومن بعد راح تلقوا شاك سيستم تلقوا لي السيكوريزم تاعه. باغ اكزومبل هنايا اوتيار، تقرا اوتيار تجي هنايا تقرا هادي، تشوفوا تقرا النورو تجي هنايا تشوف بون النورو عندها اخرى، تلقى الديرماتو تجي تقرا هنايا، فاهميني؟ دونك هذا كتاب شباب بزاف في السيكوريزم ولازم تقروه. البسيكولوجي، كاين ديفيرونس بين بسيكولوجي و بسيكياتري. صحيح لا بسيكولوجي كي دير تعامل مع الناس، كي دير 350 باج، هذا حاجه مليحه. وهاد لا سيري مشهوره بزاف، بيك ماشي مشهوره بزاف، مليحه زعما مليحه بزاف، انا عجبتني. ميك ايدياز سيمبلي اكسبلين. ما كتبغي تثقف في البوليتيك، في الفيلوزوفي، في الايكونوميك، في الايكونومي بلوتو ايكونوميكس، في الليتيراتور، كلشي كاين بسيكولوجي بوك، دي ايكونوميكس بوك. هادو سيري شابه بزاف، بيك ايدياز سيمبلي اكسبلين، يفهمك لي زيدي من لونتيكيتي حتى لدروك، يعني بالتاريخ، وبدا يفهمك شاك نظريه مشهوره يقول لك هاشا فيها باغ اكزومبل بروفيتلس اكتس ار ستامد اوت، يفهمك هنا، يعطيك الشخصيات اللي عطاو هذه. regardless of their nature can be trained to be anything. اي واحد مهما كانت لا ناتور تاعه قادر يتدرب على ان يكون اي شيء. وتلقوا واحد لي تيوري مشهورين بزاف وشارحينهم مليح كما تشوف بواحد لا فاصون شابه بزاف. دونك هذا الكتاب مليح في لا بسيكولوجي. لا ميديسين دو سبور، ناتر كما قلت لكم في لي سبيساليتي في لونغلي، كاين ناتر وكاين اتغلانس، لا سيري اتغلانس. صاي ناتر كيما الكابي، واتغلانس كيما اي اف اس سي ملخصين. ناتر هذه شابه، يعطيك في البدايه بون ميديسين دو سبور اون جينيرال، فيزيولوجي دو سبور، دوك الصوالح لي باثولوجي. ومن بعد الحاجه شابه فيه يعطيك في التالي كاع لي سبور يعطيك لي بليسيور كومون فيهم، بليسيور سبيسيفيك سبورتس. يعطيك باغ اكزومبل لا ناتاسيون، لا بوكس، سيكليزم، البالون، فوتبول. يعطيك حتى شوف فوليبول
جينيرال براكتيس يعطيك حتى المعلومات على هذا السبور، هذا معلومات عاديه باش تكون عارف هذا السبور علاه يعطي هذوك لي راك تشوفوا العلم كي داير، راك تشوفوا العلم كي داير، يعني اوفر فيو حتى السبور كي داير شي يديروا فيه، هما القوانين تاعو، باش تكون عارف علاه هذيك لي باتو، علاه هذيك لي بليسيور دائما تجي، علاه physical conditioning injury overview، يعطيك كاع لي بليسيور اللي كاينين بزاف في هذا السبور هذا. دونك انت يجي عندك مريض، انت ما تسحقش تقرا كاع الكتاب، مي دي فوا يجي عندك مريض يتريني كاش حاجه، يتريني ناتاسيون باغ اكزومبل ولا مصارعه كيما تشوفوها ناتاسيون، تكون عارف لي بليسيور تاعهم، كيما تشوفوا هنا، تشوفوا بالتصاوير كل شيء، حاجه مليحه بزاف. هذا الكتاب فريمون في الميديسين دو سبور هو لا ريفيرونس جو بونس، والله اعلم. لا راديو ما حوشت فيها مليح، باش نقول لكم الصح ما حوشت فيها مليح. هو لقيت هذا مليح بزاف تاني تاع الناتر، سي انتروداكسيون، باسكو حنا نسحقوا الانتروداكسيون باش نعرفوا فيه 300 باج، وفيه غير دي كومونتير، دي فوتو افيك دي كومونتير، ماشي حاجه كبيره، باش تكون عارف لا راديو اون جينيرال. مي سيرمون كاين كتب خير منها، كاين كتب بلو ديتاي، كاين كتب دي ريفيرونس، مي جينيرال لا راديو ماش حاجه تاع الريشيرش، الا كانت ريشيرشي غير الا كان واحد باغي يجيب ماشينه جديده، دونك هذا يفيده في لي برينسيپ تاع الماشين لا راديو. هو كتاب واحد اخر غادي بعد. لا كلاسيفيكاسيون دي مالادي، انترناشونال كلاسيفيكيشنز اوف ديسيزز، هذه لا 9 ايديسيون، كاين اون ديزيام بون ما عنديش، هذه 2015 مليح، حاجه مليحه 2015 1300 باج، لا فيريتي ما نعرفش كي يديروا يخدموا به، ولكن فيه بزاف، فيه شحال من هنا ماشي كتاب واحد، تنجم تقول شحال من كتاب كيما راح تشوفوا، كيما هاك راح تشوفوا ها كاين ان اندكس، ومن بعد يدخل لك في لي كلاسيفيكاسيون، كاين دي طابلو كيما تشوفوا، من بعد يدخل لك في واحد الكلاسيفيكاسيون، هنا يبدا يعطيك هذوك لي كود تاع لي باثولوجي. باغ اكزومبل هنا عندكم هنايا واحد لي ديغوكسين، هادو ديغوجيتوكسين، هنا كلاسيفيكاسيون تاع لي دروغ، تاع لي سبستانس شيميك كيما تشوفوا كلاسيفيكاسيون، ومن بعد هنا كلاسيفيكاسيون تاع لي مالادي، باغ اكزومبل ديرماتوفيتوز انكلودز هاشاف داخل فيها، الكود تاعها 110 هاش يقولوا لها تاني عندها دوتر نو، ويدخل لك تاع الطفر، تاع اليد، تاع الكرا، تاع الاخر الحجر، تاع الكور، كل شيء تشوفوا كالكو فوتو دي فوا كونديدوز، يعطيك كاع لو كور، كاع لا كلاسيفيكاسيون دي مالادي، كاع لي مالادي، كاع لي كوز دو مورتاليتي دو موربيديتي راح تلقاهم في هاد لو بي دي اف، سي بون. في التالي سونتي بوبليك ايبيديميولوجي اتكلانس كيما قلت لكم، هذه بون هذه على بالي ليبيديميولوجي كاع الناس تكره منها، ما صامته، دونك هذا يخلي يطلع لكم ديك السماطه شباب، في دو كيما قلت لكم اتكلانس، لا سيري اتكلانس، فيها دياغرام كيما تشوفوا، وفيها هنا شرح خفيف، دونك تفيدكم بزاف هذه اتكلانس راني سيور، فيها لا سونتي بوبليك ليبيديميولوجي. وفي التالي كان هذه ثاني بالعربيه، مقدمه قصيره جدا، لا سيري المشهوره تاع دي فيري شورت انتروداكشن تاع اوكسفورد، ترجمينها العربيه هذه جديد 2015، علم الاوبئه، تدي اونيتي 140 باج، 140 صفحه، حاجه مليحه، تدي اونيتي على الاخر بسهوله، سي بون. دونك هذه هي 5 بارتي.